الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا، واحدة من أقوى الليالي منذ بداية الحرب. شنت روسيا هجوما صاروخيا وجويا ضخما على الأراضي الأوكرانية، استخدمت فيه أنواع متعددة من الصواريخ، فئات مختلفة من صواريخ اسكندر البالستية إلى كنجال فرط الصوتية. الضربة وصفت بأنها هجوم منسق على العمود الفقري للطاقة الأوكرانية، وامتدت من كييف إلى زابوروجي ودنيبرو وحتى كريفوريروغ. لكن ما الذي حدث فعلا؟ وما هي الأهداف التي كان قد قصفتها القوات الروسية؟ تابعوا معي التفاصيل في هذا الفيديو. الهجوم بدأ في ساعات الليل عندما أطلقت أول رشقات صاروخية باتجاهات متعددة. بمعنى آخر، انطلقت صواريخ مختلفة من طراز اسكندر ام مع منظومات صواريخ أخرى مختلفة من أماكن أخرى، 6 صواريخ اسكندر أم من مكان آخر. ثم انطلقت صواريخ إضافية، صواريخ كروز من طراز اسكندر كا. إضافة إلى ذلك الطائرات الروسية التي تحمل صواريخ من طراز كآش 59 وصواريخ كينجال فرد الصوتية بدأت بالإطلاق جميعها باتجاه إن أمكن قول هذه الأهداف في أوكرانيا. نحن في هذا المساء كنا نشاهد عملية قصف متعددة الطبقات من صواريخ باليستي كروز وفرد صوتي في وقت واحد، كانت تقوم بقصف الأهداف الأوكرانية. ما هي هذه الأهداف؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية رجاءً. الضربات أحبائي لم تكن عشوائية، وهذه الصواريخ كان لها مهمة واحدة: استهداف محطات الطاقة في قلب أوكرانيا. وجرى استهداف محطة كريفوريروغ الحرارية، هي إحدى أهم محطات توليد الكهرباء في وسط أوكرانيا. تكررت عمليات القصف بشكل متواصل، وكان هناك محاولات لإخراجها عن الخدمة. المحطة الثانية كانت محطة كريمنشوك الكهرومائية. ضربة قوية طالت وحدات التحكم الرئيسية، ما أدى إلى انقطاع الكهرباء في أجزاء من بولتافكا. الضربة الثالثة كان باتجاه محطة كانيف الكهرومائية في مقاطعة تشيركاسي، تعرضت لأضرار في أنظمة التوربينات. هنا نتحدث دوما عن نتائج أولية، في حال كان هناك المزيد من المعلومات المفصلة سأقولها لحضرتكم في فيديو آخر. أيضا المحطة الرابعة كانت محطة بريدنيبروفسك الحرارية في دانيبرو، أصيبت بإحدى صواريخ كينجال ما تسبب ضربات قوية، انفجارات قوية. أيضا محطة كييف في هذه المنطقة، أحد أكبر مصادر التدفئة للعاصمة، تعرضت لضربة جزئية عطلت جزءا من منظومة توزيع الطاقة الحرارية، وانقطعت الكهرباء عن جزء واسع في كييف. أيضا كان هناك محطة دانيبرو الكهرومائية، ولكن هي اسمها دانيبرو، موجودة في زابوروجي، أصيبت بضربة دقيقة جعلت الجسر العلوي خارج الخدمة مؤقتا. هذه المواقع تمثل شريان الطاقة الأوكراني، وضربها بهذا الشكل يعني أن أوكرانيا دخلت فعليا في أزمة كهرباء قبل بداية الشتاء. وبالأمس نشرت لكم فيديو بعد الفيديو المسائي حول موضوع الطاقة والإنتاج وغيرها من الأمور الهامة، وفصلت ما الذي يحصل وما الذي تحاول الدولة الأوكرانية القيام به. إضافة إلى ذلك، فيما يتعلق بموضوع الدفاعات الأوكرانية، البعض يسأل أين هي؟ الجيش الأوكراني أعلن أنه حاول اعتراض الصواريخ باستخدام أنظمة باتريوت وسامتي، لكن حسب المصادر كانوا تلاحظون، وحسب الضربات التي شاهدناها، نسبة الاعتراض كانت ضعيفة للغاية، خاصة أمام صواريخ كنجال التي يصعب اعتراضها حتى من أنظمة الباتريوت وغيرها. وبالتالي هذا أيضا كنت قد نشرت فيديو خاص عنه، في محاولة لنفهم الصورة بشكل أوسع، وليس فقط عرض النتائج والضربات، بل فهم الأضرار وما يحصل، فهم كامل للمشاهد هنا. أيضا بعض الصواريخ الروسية نفذت مناورة ميدانية
لتضليل الرادارات، فيما استخدمت الطائرات المسيرة لتشتيت الدفاعات الأوكرانية قبل الموجة الرئيسية. عدد الصواريخ الفعلي على ما يبدو كان أكبر مما تم رصده. أنا حين تحدثت في بداية الفيديو عن هذه الصواريخ كان هذا ما قال الأوكران أنهم رصدوه، ولكن على ما يبدو كانت الضربات أكبر وأكثر، وكانت الصواريخ قادرة على التخفي أو على يمكن قول على الطيران بسرعة حتى لا يتمكن الأوكران من رصدها. في الوقت نفسه تم تسجيل طائرة بدون طيار روسية كانت قد استهدفت إحدى السيارات العسكرية الموجودة في منطقة دروشكيفكا التابعة للواء ال93. أحبائي، اللي نتحدث في هذه الضربات قليلا، الهدف الروسي من هذه الضربة واضح، بات محاولة استمرار عمليات الضرب، التأكيد على أن هناك حربا للطاقة تحصل بين الروس والأوكران، محاولة ضغط على أوكرانيا لتستسلم قبل الشتاء على ما يبدو، في محاولة لإجبارها على يمكن قول إعلان الهزيمة. هكذا ربما يحاولون القول، لا أعلم، ولكن هذه الضربات لا تتوقف. تلاحظون كم هي مستمرة، وتلاحظون أننا بدنا نخصص فيديوهات حولها في محاولة لأنها هامة ولأنها كبيرة ولها تأثير كبير جدا، ليست فقط على موضوع الطاقة بل على القوات المسلحة الأوكرانية والضغط على أمور مختلفة. هذه الضربات أحبائي تواصل إظهار أن هناك قدرة محدودة للدفاعات التي قد زود بعض الدول ناتو بها أوكرانيا على التصدي لهذه الصواريخ، وهذا تأكيد أكبر وأكبر على ما أنشره من معلومات، خاصة حول ما نشرته عن الصواريخ الروسية. فيما يتعلق بهذه الضربات، يعني لنرى إن كانت أوكرانيا قادرة على تعويض إنتاج الكهرباء، كيف ستتصرف خلال الشتاء؟ ما رأيكم أنتم أحبائي؟ هل سنشهد استسلاما أوكرانيا بسبب الطاقة قبل بدء الشتاء؟ حتى لو حصل ذلك، يعني أوكرانيا تحتاج إلى مساعدة كبيرة جدا، وبالتالي كل هذه المساعدات تزداد أو تشكل عبئا إضافيا على الدول التي تدعم أوكرانيا. فهل هي قادرة على دعمها؟ هذه الضربات أعود وأقول لكم يعني يعني تسبب بتوقف محطات المترو والاتصالات، المصانع، تأمين الغاز للمنازل، تأمين الكهرباء في أماكن أخرى مختلفة. وكما أشرت لكم بالفيديو الذي مساء أمس، يعني الإنتاج توقف، قدرات توليد الغاز أكثر من 60%. هذا يعني أمر ليس بالسهل، وبالتالي كل ذلك ضغط على الميزانية ولاحقا ضغط على أمور إضافية أخرى، وبالتالي هي أمور متكاملة. وهذه الأزمة تشكل عصب كبير في الدولة الأوكرانية، وبالتالي تؤثر عليها بشكل كامل وكل مراحل الإنتاج والبقاء والقتال في مواجهة روسيا. الضربة الروسية كما تلاحظون أثبتت أن روسيا تحاول استنزاف الطاقة في أوكرانيا يوما بعد يوم. كل يوم تضع الحكومة الأوكرانية خطة لتجد نفسها أنها تحتاج إلى خطة أخرى بعد ضربات روسية إضافية. هل أيضا ربما تعتقدون أن دول أوروبا المحيطة بأوكرانيا من بولندا وسلوفاكيا قادرة على تعويض هذه الكهرباء لأوكرانيا؟ هذا أيضا سؤال هام. أحبائي أعزائي المواطنين في الدول المحيطة في أوكرانيا ودول الاتحاد الأوروبي، ما رأيكم؟ هل الدول التي أنتم موجودون بها قادرة على التعويض لأوكرانيا؟ أتمنى دوما الإجابة في التعليقات، وشكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.